بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة بإذن الله. النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض مفرش كروشيه مدور، رسمته شكلها حلو جدا وسهل جدا في شغله. كل تفاصيل المفرش إن شاء الله هتلاقيها مكتوبة على الشاشة. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. هتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الأول بدايته هترتفعي سلسلة، والسلسلة دي بنعتبرها أول غرزة حشو معانا في السطر. بعد كده هتدخلي جوه الحلقة تشتغلي 11 غرزة حشو. هتدخلي كده بتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة. تشتغلي أول غرزة حشو كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ارتفعنا سلسلة واشتغلنا 11 غرزة حشو، فكده السطر الأول عندنا يعتبر فيه 12 غرزة حشو بما فيهم ارتفاع السلسلة. هتدخلي جوه السلسلة اللي ارتفعناها وتقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. يبقى احنا كده السطر الأول عندنا فيه 12 غرزة حشو بما فيهم ارتفاع السلسلة. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم أول عمود بلفة معانا في السطر. بعد ال3 سلاسل بتشتغلي سلسلة، ودي هتبقى فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. على أول غرزة حشو بتشتغلي عمود بلفة، وبعد العمود سلسلة. على غرزة الحشو اللي بعدها عمود بلفة وبعده سلسلة، والسطر كله بيمشي معاكي بنفس الطريقة. على كل غرزة حشو بتشتغلي عمود بلفة وبعد العمود سلسلة، عمود بلفة وبعده سلسلة. هتكرري كده لحد آخر السطر. ففي آخر السطر هيبقى عندك 12 من العمود سلسلة، أول عمود منهم هو ارتفاع ال3 سلاسل. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلت على كل غرزة حشو عمود وبعده سلسلة هنعد كده عشان نتأكد. هيبقى عندنا 12 من العمود سلسلة، أول عمود منهم ارتفاع ال3 سلاسل. فكده عمود 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. احنا دايما بنعد كده من أول سطر أو من تاني سطر، يعني لما السطر بيبان معانا عشان لما نشتغل ما يطلعش في الآخر في جزء ناقص. هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. يبقى احنا عندنا في السطر التاني 12 من العمود سلسلة. السطر التالت بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود. فكده يعتبر على أول عمود اشتغلنا عمودين سلسلة. على العمود التاني بتشتغلي عمودين، 1 2 سلسلة. على العمود التالت عمودين، 1 2 سلسلة. السطر كله هيمشي معاكي على كل عمود بتشتغلي عمودين، وبعد ما بتشتغلي العمودين بتشتغلي سلسلة. واحنا عندنا الجزء في السطر هيتكرر 12 مرة. هنفضل نكرر كده في السطر بيتكرر 12 مرة لحد تقريبا تلتين المفرش. تمام. اخر السطر التالت بعد ما كررتي واشتغلتي اخر سلسلة بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. يبقى احنا عندنا السطر التالت كان عبارة عن عمودين سلسلة متكررين 12 مرة. السطر الرابع بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وده كده يعتبر تالت عمود معانا في الجزء. هنيجي في اخر السطر ونشتغل جوه السلسلة عمودين فهيكملوا 3، وهنا هيزيد عدد السلاسل وهيبقوا سلسلتين فرق ما بين الجزء والجزء اللي بعده. فاحنا هنا هيبقى عندنا الجزء عبارة عن 3 أعمدة سلسلتين، بنسيب تاني عمود مش بنشتغل عليه. تمام. هتدخلي جوه السلسلة. هنا بقى الجزء هيبان معاكي شكله ايه. جوه السلسلة هتشتغلي عمودين، 1 2، وعلى أول عمود بتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، 1 2 3. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين وهتسيبي تاني عمود مش بتشتغلي عليه. الجزء عبارة عن انت بتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمودين، 1 2
وعلى اول عمود عمود، فكده بيبقى عندنا 3 اعمدة. بعد ال3 اعمدة سلسلتين، وبنسيب العمود التاني مش بنشتغل عليه. يبقى اللي انا هشتغله معاكي ده بتكرريه لحد اخر السطر. جوه السلسلة عمودين، وعلى اول عمود عمود، وبنسيب العمود التاني مش بنشتغل عليه. فكده بقى عندنا 3 اعمدة. بعدهم بقى بتشتغلي سلسلتين وبتكرري، فالجزء بقى عبارة عن 3 اعمدة سلسلتين بالطريقة دي. اخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي 3 اعمدة والسلسلتين وسيبنا العمود التاني، تمام. هنا احنا كنا بادئين من تالت عمود اللي هو ارتفاع 3 سلاسل، فهتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمودين، 1 2، وهنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. فكده الجزء كمل معانا وبقى 3 أعمدة، 1 2 3، وفي فرق سلسلتين اللي هما ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم. السطر الخامس بدايته هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة، وتنزلي كده بمنزلقة من تحت السلاسل، وهنا هنبدأ الجزء من أوله. الجزء هيبقى عبارة عن 4 أعمدة. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتدخلي كده جوه السلاسل تشتغلي عمود. فكده جوه السلسلتين اشتغلنا يعتبر عمودين باعتبار ان ال3 سلاسل اول عمود. هنشتغل على اول عمودين وبنسيب التالت، يعني بنسيب الاخير. هتشتغلي كده عمود، ده كده تالت عمود وده الرابع، فالجزء عبارة عن 4 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وبتكمليهم 4 أعمدة بإنك بتشتغلي على العمود الأول عمود وده التالت، وعلى العمود التاني عمود، فكده بقوا 4. بعد ال4 أعمدة بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي العمود التالت اللي هو الأخير وبتكرر. يبقى هو ده اللي يتكرر معاكي، عمودين جوه السلسلتين، وعمودين على أول عمود عمود، وعلى التاني عمود، وبنسيب التالت، وبعد كده بتشتغلي السلسلتين. هتكرري كده 4 أعمدة سلسلتين لحد آخر السطر. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي ال4 أعمدة وسبتي آخر عمود اللي هو كان ارتفاع ال3 سلاسل ما اشتغلناش عليه، هنا هنقفل السطر. بدل السلسلتين بتشتغلي سلسلة وبتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض. كده قفلنا بغرزة حشو. السلسلة وغرزة الحشو دول بيعتبروا كده اشتغلنا برضو السلسلتين، بس احنا عايزين نبدأ السطر من أوله، تمام. يعني نبدأه من العمود الأول. فهنرتفع السطر السادس 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتنزلي كده تحت غرزة الحشو تشتغلي عمود. فكده يعتبر جوه السلسلتين اشتغلنا عمودين، العمود الأول والتاني. بعد كده هنشتغل الجزء هنا هيبقى عبارة عن 5 أعمدة. هتدخلي كده على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع تشتغلي عمود، وده كده يعتبر تالت عمود معانا. على العمود اللي بعده عمود، كده رابع عمود، وعلى العمود اللي بعده عمود، فكده خامس عمود، وبنسيب العمود الأخير مش بنشتغل عليه. فكده بقى عندنا يعتبر 5 أعمدة، أول عمود منهم ارتفاع 3 سلاسل. عندنا كده 1 2 3 4 5. هتشتغلي سلسلتين وبنسيب آخر عمود، وبتدخلي بقى تكرري، واللي أنا هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. جوه السلسلتين عمودين، 1 2. بعد كده بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، فده كده يعتبر تالت عمود. كده 4 5، وبنسيب العمود الأخير مش بنشتغل عليه. تشتغلي سلسلتين وتبدأي تكرري عمودين جوه السلسلتين و3 أعمدة على كل عمود عمود، فالجزء بيبقى عبارة عن 5 أعمدة سلسلتين. آخر السطر السادس بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 5 أعمدة وفي عمود كده سبناه الأخير، بتشتغلي سلسلة وبتقفلي بمنزلق بغرزة حشو على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع زي السطر اللي تحت كده. تسحبي اللفة وتاخدي اللفتين مع بعض، وده كده شكل السطر معانا. وزي ما انت شايفة احنا عندنا الأعمدة بتتجه بالشكل ده كده عشان بنشتغل العمودين اللي جوه السلسلتين وبنسيب آخر عمود ما بنشتغلش عليه، فبتدينا شكل المروحة، تمام. السطر السابع بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، 1 2 3، وده كده أول عمود معانا في الجزء. هتدخلي تحت غرزة الحشو وتشتغلي عمود، فكده اشتغلنا عمودين جوه السلسلتين. بعد كده هنشتغل على كل عمود عمود وبنسيب آخر عمود. فهتدخلي جوه تالت سلسلة اللي بنعتبرها عمود، تشتغلي عليها عمود. على العمود اللي بعدها اللي هو كان تاني عمود هتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا 4 أعمدة، كده 5 6. يبقى الجزء هنا زاد عمود عن السطر اللي تحت، هو في كل سطر الجزء بيزيد عمود.
فكده بقى عندنا 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 سلسلتين. الجزء اللي بيتكرر معاكي هو ده، انك بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، وبعد كده بتكمليهم 6 أعمدة. ده كده تالت عمود، 4 5 6، واخر عمود مش بنشتغل عليه. بعد ال6 أعمدة سلسلتين، وبتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي ال6 أعمدة سبتي العمود الاخير ما اشتغلتيش عليه، هتشتغلي سلسلة وبنقفل السطر. ان احنا بنشتغل السلسلة بندخل على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع نشتغل غرزة حشو، كده يعتبر اشتغلنا السلسلتين. السطر الثامن بدايته بترتفعي 3 سلاسل وتنزلي تحت غرزة الحشو وتشتغلي عمود، فكده يعتبر جوه السلسلتين اشتغلنا عمودين. هنا الجزء هيزيد ويبقى 7 أعمدة. هتدخلي جوه تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع تشتغلي عمود، فكده يعتبر عندنا 3 أعمدة. على العمود اللي بعدها كده الرابع، 5 6 7، وبيبقى باقي عندنا عمود مش بنشتغل عليه، فالجزء بقى عبارة عن 7 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 سلسلتين. هو ده اللي بيتكرر معاكي جوه السلسلتين، بتشتغلي عمودين، 1 2، وبتشتغلي لحد ما تكمليهم 7 أعمدة. هتشتغلي على كل عمود عمود وبتسيبي آخر عمود، كده اشتغلنا 3 أعمدة، 4 5 6 7، واخر عمود مش بنشتغل عليه. بعد ال7 أعمدة سلسلتين، يعني الجزء بقى 7 أعمدة سلسلتين متكررين 12 مرة. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي آخر 7 أعمدة وسبتي العمود بتشتغلي سلسلة وتقفلي بغرزة حشو على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر التاسع بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود، وبتدخلي كده تحت غرزة الحشو وتشتغلي عمود، فكده يعتبر اشتغلنا عمودين جوه السلسلتين. هنشتغل على كل عمود عمود وبنسيب آخر عمود، فهتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود، وده كده يعتبر تالت عمود معانا. على العمود اللي بعدها عمود، كده 4 5 6 7 8، وبنسيب آخر عمود مش بنشتغل عليه، فكده الجزء بقى عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين. تمام، هو ده اللي بيتكرر معاكي جوه السلسلتين، بتشتغلي عمودين. بعد كده هتشتغلي 6 أعمدة على كل عمود عمود وبتسيبي آخر عمود. فعلى أول عمود كده هتشتغلي تالت عمود، كده 4 5 6 7 8، بنسيب آخر عمود مش بنشتغل عليه. بعد ال8 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، زي ما انت شايفة كده بيدينا شكل المروحة، بيدي شكل حلو جدا. هتكرري كده 8 أعمدة سلسلتين لحد آخر السطر. آخر السطر التاسع بتشتغلي سلسلة وبتقفلي بغرزة حشو على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، كده يعتبر اشتغلنا السلسلتين. السطر العاشر بدايته بترتفعي 3 سلاسل، ودول بنعتبرهم تاني عمود معانا، يعني نيجي في آخر السطر نشتغل جوه السلسلتين عمود، فكده هيبقى عندنا العمود الأول. تمام كده، يبقى احنا اشتغلنا جوه السلسلتين، يعتبر اشتغلنا عمود. على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بتشتغلي عمود، فكده يعتبر عندنا عمودين. على العمود عمود، كده 3 4 5 6 7 8، واخر عمود مش بنشتغل عليه. احنا كده اشتغلنا 8 أعمدة، وهنيجي في اخر السطر نشتغل العمود الاول، فكده هيبقوا 9، يعني الجزء هيبقى 9 أعمدة سلسلتين. وبتكرري اللي بيتكرر معاكي جوه السلسلتين، بتشتغلي عمودين، 1 2، وعلى كل عمود عمود ونسيب اخر عمود، فكده 3 4 5 6 7 8 9، يبقى الجزء عندنا بقى عبارة عن 9 أعمدة سلسلتين. هتكرري كده بنفس الطريقة، تشتغلي في الأول السلسلتين. تمام، يبقى الجزء عبارة عن 9 أعمدة سلسلتين، وفي الآخر احنا هنيجي نشتغل العمود الأول فهيكملوا 9 زي ما قلت لك. هتكرري كده لحد آخر السطر.
اخر السطر العاشر بعد ما اشتغلتي التسع اعمدة هتشتغلي سلسلتين، وبتدخلي كده جوه السلسلة تشتغلي عمود، وده اول عمود من التسعة. بعد كده بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، فكده كملوا معانا وبقى عندنا 9 أعمدة سلسلتين، والجزء متكرر 12 مرة، وده كده شكل السطر العاشر. ابتداء من السطر ال11 هنبدأ بأعمدة ونيجي في آخر السطر نكملها. تمام، يعني هنا الجزء هيبقى 10 أعمدة، هنيجي في آخر السطر ونكمله. هترتفعي في أول السطر 3 سلاسل، بعتبرهم عمود اشتغلنا على تاني عمود. بعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود وبتسيبي آخر عمود، فكده عمودين 3 4 5 6 7. كده اشتغلنا 7 أعمدة، وفي آخر السطر هنيجي نشتغل 3 فهيكملوا 10 أعمدة. هنا بقى زاد عدد السلاسل وبقوا 3، تاخدي بالك كده 1 2 3، يبقى عدد السلاسل زاد وبقوا 3. والجزء بقى اللي بيتكرر معانا هو ده، ان بيبقى عندنا 10 أعمدة 3 سلاسل. هتشتغلي جوه السلسلتين عمودين، 1 2 كده على كل عمود عمود، فكده 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلنا 10 أعمدة، بنسيب آخر عمود مش بنشتغل عليه. بعد العمود العاشر 3 سلاسل، 1 2 3، يبقى الجزء بقى عبارة عن 10 أعمدة 3 سلاسل. هتكرري كده وهنيجي في آخر السطر نكمل الجزء اللي باقي. آخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، ودول العمود الأول والتاني، وعلى العمود بتشتغلي عمود. كده اشتغلنا 3 أعمدة، وكنا شغالين يعتبر 7 أعمدة، فكده هتكملوا ال10. بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبكده السطر ماشي معانا 10 أعمدة 3 سلاسل. السطر اللي بعده هترتفعي 3 سلاسل، اللي هو السطر ال12. بترتفعي 3 سلاسل وبتشتغلي على كل عمود عمود وبتسيبي آخر عمود، فكده عمودين 3 4 5 6. احنا هنا هيبقى عندنا 11 عمود، اشتغلنا كده 6 أعمدة، وهنيجي في آخر السطر نشتغل ال5 أعمدة. هنا هيزيد عدد السلاسل ويبقوا 4، فهتشتغلي سلسلة 2 3 4، وبعد كده بتشتغلي في 11 عمود، عمودين جوه ال3 سلاسل، وعلى كل عمود عمود وبتسيبي آخر عمود، فكده 3 أعمدة 4 5 6 7 8 9 10 11، وبنسيب آخر عمود. بقى عندنا 11 عمود. بعد ال11 عمود 4 سلاسل، 1 2 3 4، يبقى الجزء بقى عندنا عبارة عن 11 عمود 4 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال12 بعد ما اشتغلتي ال4 سلاسل بتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2، وعندنا 3 أعمدة هنشتغل على كل عمود عمود، فكده ده تالت عمود 4 5. يعني احنا في الآخر اشتغلنا 5 أعمدة، وكنا شغالين 6، فكده كملوا معانا 11 عمود. بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال13 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتشتغلي على كل عمود عمود وبتسيبي آخر عمود، فكده عندنا عمودين 3 4 5، وسيبنا آخر عمود مش هنشتغل عليه. ودلوقتي هنشتغل أول سطر من غرزة العنكبوت، فبتشتغلي في الأول سلسلتين وبتسيبي العمود، وعندنا تحت 4 سلاسل. هتسيبي أول سلسلة وجوه التانية بتشتغلي عمودين، 1 2، وجوه التالتة يعني اللي بعدها بتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا 4 أعمدة. السطر الأول من غرزة العنكبوت عبارة عن 4 أعمدة، سلسلتين
واللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. هتسيبي اول عمود، هنا هنسيب اول عمود تمام، وعلى تاني عمود هتبدأي تشتغلي 9 أعمدة على كل عمود عمود، يعني هنسيب الأول والأخير كده. عمود، 2 3 4 5 6 7 8 9. سيبنا أول عمود وسيبنا آخر عمود، سلسلتين، وبنشتغل في السطر الأول من غرزة العنكبوت اللي هو عبارة عن 4 أعمدة. بتسيبي أول سلسلة وجوه تاني سلسلة بتشتغلي عمودين، 1 2، وجوه التالتة عمودين، 1 2، فكده بقوا 4 أعمدة. بعد الأربع أعمدة سلسلتين وبتبدأي تكرري، بتسيبي أول عمود وابتداء من التاني بتشتغلي 9 أعمدة على كل عمود عمود، فيبقى الجزء عبارة عن 9 أعمدة، سلسلتين، 4 أعمدة، سلسلتين. هتكرري بالشكل ده كده لحد الآخر. آخر السطر 13 بعد ما اشتغلتي 4 أعمدة سلسلتين هتسيبي أول عمود وبتشتغلي 4 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4. فكده لما هنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة هيبقى عندنا 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، عشان بنسيب أول عمود وآخر عمود. السطر 14 بدايته هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 باعتبارهم عمود، وهتشتغلي على العمود اللي بعده عمود، فكده 2، وعلى اللي بعده عمود، فكده 3. واحنا هنا هنسيب اول عمودين واخر عمودين، هنسيب اول عمودين واخر عمودين. تحت كنا بنسيب عمود واحد، ابتداء من السطر ده هنسيب عمودين. هتشتغلي سلسلتين وبنشتغل في السطر التاني من غرزة العنكبوت. جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى أول عمود من الأربعة بتشتغلي عمود، فكده بقى عندنا 4 أعمدة، 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. هتسيبي أول تاني عمود والتالت، وعلى العمود الرابع بتشتغلي عمود، وجوه السلسلتين 3 أعمدة، فكده بقى عمودين 3 4. يبقى هنا غرزة العنكبوت عبارة عن 4 أعمدة، 7 سلاسل، 4 أعمدة، ده السطر التاني منها. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وتبدأي تكرري. اللي هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي لحد الآخر. بتسيبي أول عمودين وابتداء من التالت هتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5، وبتسيبي آخر عمودين، يبقى سيبنا أول عمودين وآخر عمودين. بعد ال5 أعمدة بتشتغلي سلسلتين ونشتغل في السطر التاني من غرزة العنكبوت. جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة، 1 كده 2 3، وعلى أول عمود بتشتغلي عمود، فكده كملوا معانا 4، 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. على رابع عمود اللي هو الأخير بتشتغلي أول عمود من الأربعة. جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة، فكده بقوا 2 3 4 وسلسلتين، وبتبدأي التكرار بإنك بتسيبي أول عمودين وابتداء من التالت بتشتغلي 5 أعمدة. تمام، يبقى احنا التكرار عندنا من أول ال5 أعمدة لحد السلسلتين اللي بعد ال4 أعمدة. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي السلسلتين اللي بعد غرزة العنكبوت هتسيبي أول عمود والتاني، وعلى التالت بتشتغلي عمود، على الرابع عمود، وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، فكده الجزء ده كده بقى عندنا فيه 5 أعمدة. السطر ال15 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على تالت عمود. احنا هنا برضو هنسيب أول عمودين وآخر عمودين، فهيبقى عندنا في الجزء ده عمود واحد بس، وهتخلص معانا شكل المروحة. بعد ال3 سلاسل اللي بنعتبرهم عمود بتشتغلي سلسلتين وبنبدأ نشتغل في غرزة العنكبوت. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى أول عمود من الأربعة بتشتغلي عمود، فكده بقى عندنا 4 أعمدة.
بعد الاربع اعمدة 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتدخلي كده جوه ال7 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبنشتغل الاربع اعمدة اللي بعدهم. بتسيبي اول عمود والتاني والتالت، وعلى الرابع بتشتغلي عمود، وجوه السلسلتين 3 اعمدة، فكده 2 3 4. يبقى عندنا غرزة العنكبوت عبارة عن 4 اعمدة، 4 سلاسل، حشو جوه السلاسل، 4 سلاسل، 4 اعمدة. ده كده السطر التالت منه. بعدها بتشتغلي سلسلتين، وبتسيبي اول عمود والتاني، وعلى التالت بتشتغلي عمود وسلسلتين. يبقى احنا كده سيبنا اول عمودين واشتغلنا على التالت عمود، وسيبنا اخر عمودين. التكرار هيبدأ معاكي من اول ما هشتغل معاكي دلوقتي. احنا هنا هنبدأ بغرزة العنكبوت، فهتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 اعمدة، والعمود الرابع بتشتغليه على اول عمود من الاربعة. 4 سلاسل، 1 2 3 4، غرزة حشو جوه السلاسل في النص كده. يبقى احنا كده اشتغلنا 4 اعمدة، 4 سلاسل حشو. نرجع تاني نشتغل 4 سلاسل، 4 اعمدة، فبنشتغل اول عمود على اخر عمود من الاربعة، و3 اعمدة جوه السلسلتين. فكده كملوا معانا وبقى عندنا 4 اعمدة، سلسلتين، وهنا الجزء ده خلاص خلص معانا وبقى عبارة عن عمود واحد بس بنشتغله على تالت عمود. سيبنا اول عمودين واخر عمودين، بتشتغلي سلسلتين، ويبدأ معاكي التكرار من جوه السلسلتين. بتبدأي في غرزة العنكبوت. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. اخر السطر ال15 بعد ما اشتغلتي غرزة العنكبوت واشتغلتي السلسلتين، بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى كده اخر سطر معانا في المروحة. كده خلصت معايا. ودلوقتي هنشتغل في السطر ال16، والسطر ال16 كله هيبقى بغرزة العنكبوت. الفرق ما بين كل غرزة واللي بعدها هيبقى سلسلتين. بداية السطر ال16 هتدخلي بمنزلقة على السلسلة الأولى، وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وجوه السلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2، فكده اشتغلنا 3 أعمدة، والعمود الرابع بنشتغله على أول عمود من الأربعة. ده كده السطر الرابع من غرزة العنكبوت. تمام. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهنا هيزيد معانا عدد غرز الحشو يبقوا 3. هتدخلي كده جنب غرزة الحشو تحت السلاسل تشتغلي غرزة حشو، على غرزة الحشو غرزة حشو، جوه السلاسل جنب غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو. فكده بقى عندنا 3 غرز حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتشتغلي 4 أعمدة. بتسيبي ال3 أعمدة، وعلى آخر عمود بتشتغلي أول عمود، وجوه السلسلتين 3 أعمدة، فكده بقوا 2 3 4. ده كده شكل السطر الرابع من غرزة العنكبوت. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. بيتكرر معاكي من أول السلسلتين اللي بعد العمود بتشتغلي 3 أعمدة جواهم. يبقى التكرار من أول ما بتدخلي جوه السلسلتين اللي بعد العمود تشتغلي ال4 أعمدة، جوه السلسلتين 3 أعمدة، وعلى العمود الأول بتشتغلي عمود، فكده 4. 5 سلاسل، وبنشتغل 3 غرز حشو، غرزة حشو 2 على غرزة الحشو، 3 جوه السلاسل. اشتغلناهم بالطريقة اللي شفتيها دي. بعدهم 5 سلاسل، وبعد ال5 سلاسل بتشتغلي 4 أعمدة، أول عمود منهم على رابع عمود، 1، وجوه السلسلتين 3 أعمدة، فكده 2 3 4. كده اشتغلنا غرزة العنكبوت اللي هي بقت عبارة عن 4 أعمدة، 5 سلاسل، 3 غرز حشو، 5 سلاسل، 4 أعمدة. بعدها بتشتغلي سلسلتين بيعدوا من فوق العمود، وتبدأي التكرار من جوه السلسلتين اللي بعد العمود. وده كده شكل الغرزة عندك. هتكرري كده من أول ال4 أعمدة لحد السلسلتين. آخر السطر ال16 بعد ما اشتغلتي ال4 أعمدة سلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر عندك، وكله ماشي عبارة عن غرزة العنكبوت وبعدها سلسلتين. تمام. احنا لما هنشتغل بقى الجزء ده هيتفرد معانا ويطلع لفوق.
السطر ال17 بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم ربع عمود. هنيجي في الاخر ونكمل ال3 اعمده هنشتغلهم فهيكملوا 4. تمام. هتشتغلي بعد ال3 اعمده اللي بعد ال3 سلاسل اللي بيعتبروا عمود. تمام. 7 سلاسل. هتشتغلي 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. يبقى احنا كده في اول السطر اشتغلنا 10 سلاسل. 3 سلاسل منهم يعتبروا ربع عمود، والسبع سلاسل اللي هما سلاسل غرزة العنكبوت، وده خامس سطر منها. هيبقى عندنا 5 غرز حشو. تدخلي كده تحت السلاسل جنب غرزة الحشو تشتغلي اول غرزة حشو. على ال3 غرز حشو بتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو. كده بقوا 2 3 4 5. بعد ما اشتغلتي ال5 غرز حشو بتشتغلي 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7، وبتسيبي ال3 اعمده، وعلى على العمود الرابع بتشتغلي اول عمود من ال4. عمود جوه السلسلتين عمودين، 1 2، وعلى العمود بتشتغلي عمود. ده كده الجزء ده اللي بيتكرر معانا، بس بيبقى فيه ال3 اعمده اللي هما بيكملوهم 4. فانا دلوقتي هشتغل معاكي الجزء مره وانتي بتكرريه هو لحد اخر السطر. وهنا ال4 اعمده رقم 2 بقوا هما الاعمده رقم 1 في غرزه العنكبوت اللي بعدها. فانا هشتغل معاكي الجزء مره وانتي بتكرري. بتشتغلي بعد ال4 اعمده 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7، وتشتغلي 5 غرز حشو جوه السلاسل غرزة حشو جنب أول غرزة حشو دي. وبعدين على ال3 غرز حشو بتشتغلي على كل غرزة حشو غرزة حشو. فكده بقى عندنا 4 غرز حشو، وال5 بتشتغليها تحت السلاسل. 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. تمام. وهنشتغل ال4 أعمدة. بتسيبي ال3 أعمدة، وعلى رابع عمود بتشتغلي عمود، وجوه السلسلتين عمودين، 1 2، وعلى اول عمود من ال4 بتشتغلي عمود. يعني كده بقى عندنا 4 اعمده. ده كده شكل غرزة العنكبوت. تمام. وزي ما انت شايفه كده ال4 اعمده مشتركين، يعني عندنا كده دي غرزة العنكبوت وبتخلص وبتكمل اللي بعدها فبتكملها. هتكرري كده بنفس الطريقه من اول ال7 سلاسل لحد ال4 اعمده. بتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر ال17 بعد ما اشتغلتي ال7 سلاسل بتسيبي ال3 اعمده وتدخلي على اول عمود تشتغلي عليه عمود، وجوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2. كده اشتغلنا 3 اعمده. بتقفلي بمنزلقه على تالت سلسله من سلاسل الارتفاع. فكده كملوا 4، والجزء كله مشى عباره عن 4 اعمده، 7 سلاسل، 5 غرز حشو، 7 سلاسل. تمام. السطر الجاي احنا كنا لحد دلوقتي شغالين غرزة العنكبوت بتكبر معانا فبتمشي بالطريقة دي. تمام. بتتفتح معانا. ابتداء من السطر الجاي هتتقفل معانا غرزة العنكبوت، فهنشتغل اعمدتها جوه السلاسل. تمام. جوه السلاسل اللي قبل الحشو واللي بعد الحشو. اول السطر ال18 بترتفعي 3 سلاسل. 1 2 3 باعتبارهم اول عمود من ال4 اشتغلناه على العمود الرابع. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 اعمده. فكده بقى عندنا 4 أعمدة. بعد ال4 أعمدة 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. تاخدي بالك من عدد السلاسل. هنا هيقل معانا عدد غرز الحشو ويبقوا 3. بتسيبي أول غرزة حشو وابتداء من التانية بتشتغلي 3 غرز حشو. 1 2 3، وبتسيبي ال5 مش بنشتغل عليه. 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6. وهنشتغل ال4 أعمدة بتوع غرزة العنكبوت بيبدأوا من جوه السلاسل. تمام. تاخدي بالك ان هما بقوا من جوه السلاسل عشان هتتقفل معانا. هتدخلي تشتغلي جوه السلاسل 3 أعمدة. 1 2 3، والعمود الرابع بتشتغلي على أول عمود من ال4. بعد غرزة العنكبوت بتشتغلي سلسلتين، هتبقى فرق ما بين غرزة العنكبوت واللي بعدها. فأنا هشتغل معاكي الجزء مرة عشان يبان معاكي أوضح وانتي بتكرري. هتسيبي العمودين وبتشتغلي أول عمود من ال4 على العمود الرابع. جوه السلاسل 3 أعمدة. 1 2 3. فكده بقى عندنا 4 أعمدة. 6 سلاسل.
كده اشتغلنا الست سلاسل. بنشتغل 3 غرز حشو. هتسيبي اول غرزة حشو، وعلى التانية بتشتغلي غرزة حشو، وعلى التالتة غرزة حشو، وعلى الرابعة تالت غرزة حشو، وبتسيبي الخمسة. 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. تدخلي جوه السلاسل في اخرها كده جنب العمود تشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3، والعمود الرابع على اول عمود من الاربعة. كده اشتغلنا غرزة العنكبوتين، عبارة عن 4 اعمدة، 6 سلاسل، 3 غرز حشو، 6 سلاسل، 4 اعمدة. بعدها بيبقى في سلسلتين بيفصلوا ما بين غرزة العنكبوت واللي بعدها. هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر ال18 بعد ما اشتغلت الاربع اعمده وبعدهم سلسلتين، تمام؟ ده كده شكل السطر عندك. هتقفلي بمنزلقه على تالت سلسله من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. السطر ال19 بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على اول عمود، سلسلتين، وبنبدا نشتغل في غرزه العنكبوت. على العمود الرابع بتشتغلي اول عمود من الاربعه. جوه السلاسل بتشتغلي 3 اعمده، فكده بقوا 2 3 4. زي ما انت شايفه بنشتغل الاعمده جوه السلاسل اللي قبل غرزه الحشو واللي بعدها. بعد كده هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى تاني غرزه حشو، يعني بنسيب الاولى وعلى التانيه بنشتغل غرزه حشو، فكده بقى عندنا غرزه حشو واحده بس، بنسيب الاولى والتالته. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتدخلي جوه السلاسل قبل الاعمده كده بتشتغلي 3 اعمده، 1 2 3، وعلى العمود الرابع بتشتغلي عمود. فكده غرزة العنكبوت بقت عبارة عن 4 أعمدة، 4 سلاسل حشو، 4 سلاسل، 4 أعمدة. بعدها بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي عمودين، وعلى العمود الأخير بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين، وعلى أول عمود من الأربعة بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين، ونبدأ نكرر، والتكرار بيبدأ من أول غرزة العنكبوت. فهو ده الجزء اللي بيتكرر معانا لحد آخر السطر. بعد غرزة العنكبوت هيبقى عندك سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، يعني 2 من العمود و3 من السلسلتين. أنا هشتغله معاكي مرة كمان وانتي بتكرريه لحد آخر السطر. هتسيبي العمودين، وعلى رابع عمود بتشتغلي أول عمود. جوه السلاسل بتشتغلي 3 أعمدة، فكده بقى عندنا 4 أعمدة بتوع غرزة العنكبوت، 1 2 3 4، 4 سلاسل، وبتسيبي أول غرزة حشو، وعلى التانية بتشتغلي غرزة حشو، وبتسيبي التالتة. 4 سلاسل، وبنشتغل ال4 أعمدة. جوه السلاسل 3 أعمدة، وعلى العمود بتشتغلي العمود الرابع اللي هو أول عمود معانا. دي كده غرزة العنكبوت، وزي ما انت شايفة بتتقفل معانا. بعدها بيبقى عندك سلسلتين، عمود على رابع عمود، سلسلتين، عمود على أول عمود، وسلسلتين، وبتبدأي بقى تكرري من أول العمود الرابع بتشتغلي أول عمود في الأربعة. يبقى التكرار عندك من أول الأربع أعمدة بتوع غرزة العنكبوت لحد السلسلتين اللي بعد العمود. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد الآخر. آخر السطر 19 بعد ما اشتغلتي على رابع عمود عمود وبعده سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين، وبكده بقى عندنا ما بين غرزة العنكبوت واللي بعدها سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين. السطر 20 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود، سلسلتين، وبتسيبي عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود، سلسلتين، وبتبدأ معانا غرزة العنكبوت. احنا هنا المفروض هيبقى عندنا 6 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فهنيجي نكملهم في آخر السطر. التكرار هيبدأ معاكي من أول غرزة العنكبوت، يعني من أول ما هنشتغل دلوقتي. هتسيبي عمود، وعلى الرابع هتبدأي أول عمود من غرزة العنكبوت. يبقى التكرار عندك هيبدأ من أول رابع عمود اللي اشتغلنا عليه أول عمود من غرزة العنكبوت. جوه السلاسل هتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، فكده اشتغلنا 4 أعمدة، سلسلتين 2، وتروحي جوه السلاسل
بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى أول عمود يقابلك بتشتغلي عمود. ودي كده بقت غرزة العنكبوت معانا عبارة عن 4 أعمدة، سلسلتين 4 أعمدة زي ما انت شايفة كده. خلاص بتتقفل، فاضل لها سطر وتتقفل معانا. بعدها هتشتغلي سلسلتين. احنا في الجزء ده ما بين غرزة العنكبوت واللي بعدها هيبقى عندنا 6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فهتمشي بالطريقة اللي هتشوفيها دي. هتشتغلي سلسلتين من بعد غرزة العنكبوت وتسيبي عمود، وعلى العمود اللي بعده اللي هو التالت بتشتغلي عمود، وده أول عمود من ال6. سلسلتين وبتسيبي العمود الرابع، وجوه السلسلتين بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين، وده كده العمود التاني. على العمود هتشتغلي عمود، وده كده العمود التالت. تمام. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، والسلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين، وتشتغلي العمود الرابع. يبقى احنا هنا اشتغلنا جوه السلسلتين، اما السلسلتين اللي كانوا تاني سلسلتين تحت مش بنشتغل فوقيهم، مش بنشتغل جوه اعمده. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، وتشتغلي جوه السلسلتين 5 عمود، سلسلتين وبتسيبي عمود، وعلى التاني بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين. ده كده الجزء اللي هيبقى ما بين غرزة العنكبوت واللي بعدها. هيبقى عندك 6 من العمود، 1 2 3 4 5 6. تمام. ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، واحنا في الجزء ده هيبقى عندنا 7 من السلسلتين. تاخدي بالك ان فوق تاني سلسلتين مش بتشتغلي عمود، احنا هنا بنشتغل عمود جوه اول سلسلتين، وهنا بنشتغل عمود جوه تالت سلسلتين، اما جوه تاني سلسلتين مش بنشتغل. بعد كده بتشتغلي غرزة العنكبوت. اول عمود منها بيبقى على ربع عمود، يعني برضو هنا بنسيب عمود وبتشتغلي على ربع عمود عمود جوه السلاسل 3 أعمدة، 1 2 3. فكده دول أول 4 أعمدة في غرزة العنكبوت. سلسلتين وبتشتغلي تاني 4 أعمدة، 3 أعمدة جوه السلاسل، والعمود الرابع بتشتغليه على أول عمود. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي 12 مرة. تمام. الجزء ده هيبقى عندك فيه 6 من العمود، تاخدي بالك كده ما بنشتغلش جوه اللي في النص. ماشي. بعد كده بقى بتشتغلي سلسلتين وبيمشي معاكي، بتسيبي عمود وعلى اللي بعده بتشتغلي اول عمود، وبتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر ال20 بعد ما اشتغلتي تاني 4 أعمدة من غرزة العنكبوت بتشتغلي سلسلتين وبتسيبي عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود اللي هو العمود التالت. سلسلتين جوه السلسلتين عمود، سلسلتين على العمود عمود، وسلسلتين بيعدوا من فوق السلسلتين اللي في النص. تمام. وبتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين. فكده في اخر السطر عندنا 6 من العمود، 1 2 3 4 5 6، وعندنا 7 من السلسلتين. ده كده الشكل عندك. دلوقتي هنشتغل في السطر ال21، وده هيبقى اخر سطر في غرزة العنكبوت. اول السطر هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود. بعد العمود بتشتغلي سلسلتين، وهنا هنشتغل العمود على العمود. هتشتغلي على العمود عمود وبعده سلسلتين، على العمود عمود وبعده سلسلتين. عندنا هنا 4 أعمدة، هتشتغلي على اول عمود منهم عمود وبعده سلسلتين. احنا في الجزء ده هيبقى عندنا ما بين ال4 أعمدة بتوع اخر سطر من غرزة العنكبوت وال4 أعمدة اللي بعدهم هيبقى عندنا 8 من العمود. كده اشتغلنا 4، هنيجي اخر السطر ونشتغل ال4 اللي فاضلين. بعد كده بتسيبي عمودين وبتشتغلي 4 أعمدة، ودول اخر سطر في غرزة العنكبوت. بتشتغلي على رابع عمود عمود جوه السلسلتين عمودين، وعلى اول عمود من ال4 اللي بعدهم بتشتغلي عمود. تمام. فكده غرزة العنكبوت خلصت معايا. اول سطر منها كان 4 أعمدة، واخر سطر 4 أعمدة. الجزء اللي هيتكرر معاكي من اول ما هشتغل معاكي دلوقتي. تمام. هيبقى عندنا في الجزء ده ما بين ال4 أعمدة وال4 أعمدة اللي بعدهم 8 من العمود. فبتشتغلي سلسلتين وبتسيبي عمودين، وعلى العمود الرابع بتشتغلي عمود، وده اول عمود من ال8. سلسلتين، وبعد كده بنمشيها بقى سلسلتين وعلى كل عمود عمود. فده كده تاني عمود، سلسلتين، تالت عمود، سلسلتين، رابع عمود، وبنشتغل العمود على العمود. سلسلتين، خامس عمود، سلسلتين، سادس عمود،
سلسلتين، سابع عمود وسلسلتين، والعمود الثامن بنشتغله على اول عمود من الاربعه بتوع غرزه العنكبوت اللي تحت. فعندنا هنا من ما بين الاربع اعمده واللي بعدهم هيبقى عندنا 8 من العمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، عندنا 8 من العمود و9 من السلسلتين عشان في قبل العمود سلسلتين وبعده سلسلتين. بعد كده هنشتغل في غرزة العنكبوت، فهتسيبي العمودين وتشتغلي 4 أعمدة. أول عمود منهم على العمود الرابع، والعمود التاني والتالت جوه السلسلتين، والعمود الرابع على العمود. وبتبدأي بقى التكرار من أول السلسلتين لحد ال4 أعمدة، بتكرري كده بنفس الطريقة لحد آخر السطر. آخر السطر ال21 من بعد ال4 أعمدة اشتغلت 4 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، وبعد السلسلتين اللي هما فوق السلسلتين هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة اللي بنعتبرها عمود. تمام؟ فكده احنا اشتغلنا وكملناهم ال8، 1 2 3 4 5 6 7 8 ما بين كل 4 أعمدة واللي بعدهم 8 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. احنا هنا فوق السلسلتين اللي كانوا فوق ال4 أعمدة هنشتغل 6 أعمدة، فدلوقتي هترتفعي للسطر ال22 3 سلاسل، وده سادس عمود معانا. تمام؟ بعده سلسلتين. هتشتغلي بعد كده على العمود عمود سلسلتين، وده كده أول عمود معانا. على العمود التاني عمود وبعده سلسلتين، وده تاني عمود. على العمود التالت عمود وبعده سلسلتين. كده اشتغلنا، احنا هنا قلنا هنشتغل 6 أعمدة، كده اشتغلنا 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. عندنا 4 أعمدة هنشتغل عليهم 6 أعمدة. على أول عمود بتشتغلي عمودين، 1 2، على التاني عمود، على التالت عمود، وعلى الرابع عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. بعد ال6 أعمدة هيبقى عندنا برضو الجزء ده اللي هو 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فبتشتغلي سلسلتين وعلى العمود بتشتغلي أول عمود، سلسلتين وعلى العمود اللي بعده تاني عمود، سلسلتين وعلى العمود اللي بعده تالت عمود، وسلسلتين. بعد كده بنشتغل 6 أعمدة. تمام؟ ال6 أعمدة هنشتغلهم بالطريقة دي. احنا كده عندنا العمود اللي قبل السلسلتين اللي كنا سايبينهم كده ما اشتغلناش عليهم، كانوا بادئين كده سلسلتين فوق بعض. على العمود ده هتشتغلي عمودين، 1 2، جوه السلسلتين عمودين، 1 2، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. احنا عندنا السطر كله هيمشي معانا هو الجزء ده اللي هيتكرر معانا، بس مرة بنشتغل ال6 أعمدة فوق ال4 أعمدة، ومرة ال6 أعمدة فوق السلسلتين اللي كانوا فوق ال4 أعمدة بتوع آخر سطر من المروحة. تمام؟ أنا بقى هكرر معاكي الجزء مرة وانتي بتكرريه هو لحد آخر السطر. هتشتغلي سلسلتين، عمود على أول عمود، سلسلتين، عمود على تاني عمود، سلسلتين، عمود على تالت عمود. كده بقى عندنا 3 من العمود. بعد العمود التالت بتشتغلي سلسلتين، هتلاقي عندك ال4 أعمدة. هتشتغلي على أول عمود منهم عمودين، 1 2، وعلى التاني عمود فكده 3، وعلى التالت عمود فكده 4، وعلى الرابع عمودين فكده هيبقوا 6. هو ده الجزء اللي بيتكرر معانا. هنا اشتغلناه على ال4 أعمدة. أما بعد كده بتشتغلي سلسلتين وعمود على عمود، سلسلتين، عمود على العمود اللي بعده، فكده بقى عندنا 2 من العمود، سلسلتين، كده 3 من العمود وسلسلتين. لما بيبقى عندك 3 من العمود بعد العمود الثالث هتشتغلي السلسلتين، هتلاقي عندك السلاسل اللي تحت هنا كان كله السلاسل اشتغلنا فيها أعمدة، أما هنا ما كانش فيه أعمدة جوه السلاسل، هتلاقي سلسلتين فوق بعض، فهتشتغلي على العمود عمود، جوه السلسلتين على العمود أسفة عمودين، 1 2، جوه السلسلتين عمودين، فكده بقى عندنا 4، وعلى العمود عمودين، فكده عندنا 6. تمام؟ هو ده الجزء اللي هيتكرر معاكي بنفس الطريقة. مرة ال6 أعمدة بيبقوا فوق ال4 أعمدة، ومرة ال6 أعمدة فوق السلسلتين. تمام؟ هتكرري بقى الجزء ده كده لحد آخر السطر.
اخر السطر ال22 بعد ما اشتغلتي 3 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، واشتغلتي السلسلتين اللي بعد تالت عمود. على العمود هتشتغلي عمودين، 1 2. جوه السلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 4 أعمدة، واحنا كنا في الأول مرتفعين 3 سلاسل باعتبارهم سادس عمود. هنا هتنزلي تحت المنزلقة اللي قفلنا بيها السطر اللي تحت وتشتغلي العمود الخامس، وتقفلي السطر بانك بتدخلي على تالت سلسله من سلاسل الارتفاع، تقفلي بمنزلقه وبعدها بيبقى فيه سلسلتين. فكده قفلنا السطر بان احنا بقى عندنا 6 اعمده، والسطر كله زي ما انت شايفه هو ده الجزء اللي اتكرر معانا، عباره عن 6 اعمده، سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين. الجزء ده اتكرر معانا في السطر 24 مره، كان تحت المفرش الجزء بيتكرر فيه 12، ابتداء من السطر ال 22 الجزء اتكرر فيه 24 مره، والسطور الجايه برضو الجزء هيتكرر 24 مره. دي حاجه. الحاجه التانيه، لو لقيتي كده نسبه كشكشه في المفرش من اول السطر ده سببه ان احنا هنشتغل كذا سطر من غير اي تزايد، فهيرجع تاني المفرش يتظبط معانا ومش هيبقى فيه اي كشكشه. تمام. نبدا في السطر ال 23. بدايه السطر هترتفعي 3 سلاسل ودول بنعتبرهم سادس عمود، سلسلتين، وهنكرر نفس اللي اشتغلناه في السطر اللي تحت، بس هيبقى عندنا برضو 6 اعمده، يعني مفيش تزايد. هتشوفي بقى هنشتغلهم ازاي. كده يعتبر اشتغلنا العمود السادس وبعديه سلسلتين. على العمود بتشتغلي عمود سلسلتين، تاني عمود سلسلتين، تالت عمود سلسلتين، وبعد كده بقى بنشتغل على ال6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 على العمود اللي بعده كده 2 3 4 5 6. فبقى عندنا 6 أعمدة فوق ال6 أعمدة زي ما انت شايفة كده. هو ده الجزء اللي هيتكرر معانا، ما فيهوش أي تزايد عن السطر اللي تحت، فعشان كده لو في كشكشة هيتفرد في السطور الجاي. يبقى الجزء اللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي هيتكرر لحد اخر السطر، سلسلتين عمود سلسلتين عمود فوق العمود سلسلتين عمود فوق العمود وسلسلتين. بقى عندنا 3 من العمود و4 من السلسلتين. بعد كده بنشتغل فوق ال6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6. وبتكرري كده. هو ده الجزء بقى الصغير ده اللي بيتكرر معاكي وبيتكرر 24 مرة، وفي اخر السطر هتشتغلي ال5 أعمدة على كل عمود عمود، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. اخر السطر ال 23 بعد ما اشتغلتي 5 أعمدة على كل عمود عمود، احنا كنا شغالين العمود السادس في الاول اللي هو ارتفاع ال3 سلاسل. بتدخلي جوه تالت سلسلة تقفلي بمنزلقة وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين، وبكده السطر كله ماشي معانا. هو ده الجزء اللي اتكرر لحد اخر السطر. السطر ال 24 السطر بيتكرر معانا هو بنفس الطريقة. هترتفعي في اول السطر 3 سلاسل باعتبارهم سادس عمود وبعدهم سلسلتين. هتشتغلي على اول عمود عمود سلسلتين، تاني عمود سلسلتين، وتالت عمود وبعده سلسلتين. الجزء اللي هيتكرر معاكي من اول ما هشتغل معاكي هو السطر اللي تحت، 6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 أعمدة على كل عمود عمود، سلسلتين عمود على العمود، سلسلتين تاني عمود على تاني عمود، سلسلتين تالت عمود على تالت عمود وسلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي من أول ال6 أعمدة. هو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي من أول ال6 أعمدة لحد السلسلتين اللي بعد تالت عمود. بتكرري كده ونرجع نقفل السطر مع بعض بالمنزلقة. هتكون انتي طبعا اشتغلتي ال5 أعمدة اللي في الآخر. آخر السطر ال 24 بعد ما اشتغلتي ال5 أعمدة لكل عمود عمود بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، فكده كملوا 6. السطر ال 25 هو نفس السطر اللي تحته. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم سادس عمود وتشتغلي سلسلتين. بعد كده بتشتغلي على أول عمود يقابلك عمود وبعده سلسلتين، على العمود التاني عمود وسلسلتين، على التالت عمود
وسلسلتين. زي ما انت شايفة كده احنا عندنا الأعمدة فوق بعض. بعد كده بتشتغلي على ال6 أعمدة على كل عمود عمود. يبقى احنا هنا الأعمدة والسلاسل فوق بعض، وهنا ال6 أعمدة فوق بعض. كده تاني عمود، 3 4 5 6. وانت عرفتي بقى السطر ده بيبقى تكرار للسطر اللي تحت، فبتكرري كده بكل سهولة. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال25 بعد ما اشتغلتي آخر 5 أعمدة اللي هما يعتبروا أول 5 أعمدة معانا، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، ويبقى باقي عندك بعدها سلسلتين، وبكده كملوا معانا ال6 أعمدة. وده كده شكل الجزء اللي اشتغلناه أعمدة فوق بعض، تمام، ما بينهم عمود سلسلتين بالطريقة اللي شفتيها كده. السطر ال26 بدايته هترتفعي سلسلة، واحنا هنا هنشتغل على كل عمود غرزة حشو. السلسلة اللي ارتفعناها بتعتبر غرزة الحشو الستة. يبقى كده بداية السطر ال26 ارتفعنا سلسلة باعتبارها غرزة الحشو الستة. بعدها بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، كده يعتبر اشتغلنا حشو 3 سلاسل. هتاخدي لفتين على الإبرة عشان هنا هنشتغل بعمود بلفتين. احنا هنا عندنا 3 من العمود، بتسيب أول عمود وعلي في النص، الشغل هيبقى على تاني عمود. هتشتغلي في الأول عمود بلفتين، بتاخدي عدد لفاته على 3 مرات بالشكل ده، 3 سلاسل. تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي على نفس العمود تاني عمود بلفتين، تاخدي عدد لفاته على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين. بعد العمود التاني بتشتغلي سلسلتين 2، تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي على نفس العمود اللي هو التاني، تشتغلي تالت عمود بلفتين، 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفتين على الإبرة وعلى نفس العمود بتشتغلي رابع عمود بلفتين. يبقى احنا كده اشتغلنا 4 أعمدة بلفتين، ما بين الأول والتاني 3 سلاسل، ما بين التاني والتالت سلسلتين، وما بين التالت والتاني والرابع 3 سلاسل. تشتغلي 3 سلاسل، وبيبدأ بقى معانا التكرار. اللي انا هشتغله معاكي ده هو اللي هيكرر معاكي لحد آخر السطر. ان احنا عندنا 6 أعمدة، هنشتغل على كل عمود منهم غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. اشتغلنا 6 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو، 3 سلاسل. وهنا هنشتغل على العمود التاني، تمام، هنشتغل عليه 4 أعمدة بلفتين بالطريقة دي. ال3 سلاسل دول فرق ما بين غرزة الحشو الستة وما بين أول عمود بلفتين. هتشتغلي كده على تاني عمود، عمود بلفتين، 3 سلاسل، تاني عمود بلفتين، بعده بيبقى سلسلتين 2، تالت عمود بلفتين، بعده بيبقى 3 سلاسل، 1 2 3، وبعدين بتشتغلي العمود بلفتين الربع، وبتشتغلي ال3 سلاسل 1 2 3 بيبقوا ما بين العمود الربع واول غرزة حشو. تتنقلي على اول غرزة حشو وبتبدأي التكرار. يبقى التكرار عندك عبارة عن 6 غرز حشو و3 سلاسل. على العمود التاني بتشتغلي 4 أعمدة بلفتين، ما بين الأول والتاني 3 سلاسل، ما بين التاني والتالت سلسلتين، وما بين التالت والرابع 3 سلاسل، وبعدين بتشتغلي ال3 سلاسل. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر 26 بعد ما اشتغلتي آخر 5 غرز حشو بتقفلي بمنزلقة على أول سلسلة اللي قلنا هنقفل فيها وتبان معانا 6 غرزة حشو. وده كده شكل السطر 26. السطر 27 هيبقى آخر سطر معانا في المفرش. فدلوقتي هندخل كده بمنزلقة على أول سلسلة، وهنبدأ في السطر 27 اللي هو الأخير. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود بلفة، وتدخلي كده تحت السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2، فكده يعتبر جوه ال3 سلاسل اشتغلنا 3 أعمدة. على العمود بتشتغلي عمود، جوه ال3 سلاسل 3 أعمدة، 1 2 3، والأعمدة هنا بلفة. على العمود بتشتغلي عمود، جوه السلسلتين بتشتغلي عمود. فاحنا كده اشتغلنا 9 أعمدة بلفة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
على العمود التاسع هتشتغلي غرزة بيكو من 3 سلاسل، تشتغلي 3 سلاسل وتدخلي كده على اللفتين بتوع العمود، تسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض بغرزة حشو. كده اشتغلنا غرزة بيكو من 3 سلاسل وقفلناها بغرزة حشو. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود على العمود عمود، جوه ال3 سلاسل 3 أعمدة، 1 2 3، على العمود عمود، وجوه ال3 سلاسل 3 أعمدة، 1 2 3. فاحنا من بعد غرزة البيكو هيبقى عندنا برضو 9 أعمدة. احنا كده اشتغلنا 9 أعمدة على العمود التاسع، اشتغلنا غرزة بيكو. بعد غرزة البيكو في 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد العمود التاسع بنروح على غرز الحشو، هتسيبي أول غرزة حشو والتانية، وعلى التالتة هتسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة. يعني هنشتغل غرزة حشو بس هنسيب لفتها على الإبرة. بعد كده على غرزة الحشو الرابعة بتسحبي اللفة وبتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا جمعنا غرزتين الحشو في غرزة واحدة. نبدأ بقى التكرار، فالجزء اللي انا هكرره معاكي هو اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. هيبقى عندنا كده لحد ما نشتغل جوه السلسلتين عمود هيبقى عندنا 9 أعمدة، 3 أعمدة جوه ال3 سلاسل، 1 2 3، عمود على عمود فكده 4، 3 أعمدة جوه السلاسل، 1 2 3 فكده بقوا 7، عمود على العمود كده بقوا 9. عندنا هنا كان ما بين العمود التاني والعمود التالت سلسلتين 2، فبتدخلي تشتغلي العمود التاسع وعليه غرزة بيكو من 3 سلاسل، 3 سلاسل وبتقفليهم بغرزة حشو. هترجعي تشتغلي 9 أعمدة، عمود جوه السلسلتين وعمود على عمود، جوه ال3 سلاسل 3 أعمدة، 1 2 3 كده بقى عندنا 5، على العمود عمود فكده 6، وبتشتغلي 3 أعمدة جوه ال3 سلاسل، فكده بقى عندنا 9 أعمدة، وعلى العمود التاسع غرزة بيكو وبعدين 9 أعمدة. عطينا شكل المثلث كده تمام. يجي بقى على غرز الحشو بتسيبي الأولى والتانية وتدخلي على تالت غرزة حشو تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، وتدخلي على غرزة الحشو الرابعة تسحبي اللفة وتسيبيها على الإبرة، وبتاخدي ال3 لفات مع بعض. وبترجعي بقى تكرري بانك بتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، وبتكرري كده من اول ما اشتغلنا العمود الاول لحد غرزتين الحشو اللي جمعناهم مع بعض. هتكرري كده لحد اخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر وجمعتي غرزتين الحشو مع بعض بيبقى باقي عندنا غرزة حشو وسلسلة الارتفاع اللي هي بتعتبر 6 غرزة حشو. هتسيبيهم كده وتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي اللفة وتعديها مع اللفة اللي على الإبرة، وبعدين بتاخدي لفة على الإبرة وبتكوني قصة الخيط وسايبة حتة خيط كده عشان تقفلي بيها. هتسحبي الخيط وتثبتي اللفة لتحت، وبعد كده بقى تحت الأعمدة بتقفليها كويس بإبرة التقفيل. وده كده شكل المفرش عندنا. احنا عندنا الجزء ده في المفرش بيبقى عالي لفوق تمام، يعني وانت بعد ما تخلصي بقى المفرش كله بتكويه، وانت بتكويه بتعلي الجزء ده كده لفوق عشان يدينا شكل مثلث تمام. ده كده شكل المفرش وزي ما انت شايفه مفروض معانا كده. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.